يعني هذا تكرمون مو حمام وبس، في قصة في تاريخ. يعني لازم ورقيا مو شيء موجود بالموبايل لانه يتحسون ممكن يعاملوكم معاملة مو حلوة. يا جماعة أنا مسافرة بهذه الجنطة وهذه بس، هذا طبعا لابتوبي فبس هالجنطتين حدي فخورة بنفسي. لكم معلومة وايد مهمة، إذا جيتوا موسكو روسيا بشكل عام لازم أوراقكم تكون مطبوعة. شنو يعني؟ يعني لازم الحجوزات، التذكرة الروحة والردة والفنادق كاملة، يعني لازم ورقيا مو شيء موجود بالموبايل لأنه يتحسون ممكن يعاملوكم معاملة مو حلوة، فأفضل شيء أوراقكم كاملة وياكم وتروحون المطار. جماعة إذا تبون أوبر روسيا يستخدمون جيتد أو جيت شيء كذي اسمه هذا، فاحنا قاعد نحمله عشان نحجز ونمشي. لنا جيت 3 دقايق يوصل الدرايفر مالنا. يا سلام، يا سلام بلكونة. أنا الحين جاهزة يا جماعة. شفتوا هالبنطلون من تصميمي موجود على موقع thobi.com، ونوصل جميع انحاء العالم حتى ستايل. شوفوا ايوه اليوم لبسته مع هاللوك ويوم ثاني بلبس لوك ثاني. جاهزة. الملاحظ هني اول ما وصلنا روسيا وجود هذه اللي ورانا نفس عمارات طويلة تسمى بالشاهقات، شاهقات ستالين، راح تشوفونهم وايد وهم عددهم 7 شاهقات. من أكثر الأشياء اللي ممكن تلفت انتباهك المباني. وصلنا أربات، واحد من أشهر الشوارع هني في موسكو، من أشهر الشوارع، وايد كبير، يعني في محلات مشهورة، في مطاعم، وشي ساحة كبيرة بالنص ما يدخلونها السيارات. طبعا روسيا تشتهر بهذه الدمى اللي موجودة كل مكان وتجي لكم على شكل ست. قاعد نمشي في اغلب الاماكن هني في موسكو، لفت انتباهنا ان اغلب المباني ملونه بشكل كبير، فانا قاعد اقول حق رفيقتي يا جماعه كنا بديزنيلاند، والله احس اني انا بلعبه والله بلعبه شي مو صجيه من كثر ما في الوان وفي اشياء شي تشوق حيل. تعال مريم سافرت جاي المكسيك، والله وايد احب اسافر وياها، فهالمره جايين موسكو قاعد نكتشفها برمضان. حلو جونا بس انه يلا وايد شلون الجو؟ حلو صح؟ يعني انت بالنسبه لك يعني لا والله بارد لا شوي يعني شنو درجه حراره 20 تقولي حار؟ لا نافذة شتوي انا لابسه صيفي خلاص يعني امورنا طيبه. احنا حاليا في واحد من اشهر الشوارع هني في موسكو، طبعا ما اعرف اسمه، راح احط لكم الاسم هني لان النطق ماله وايد صعب، ولكن يعتبر هذا من اشهر وازحم الاماكن. لما تجون موسكو راح تحسون هدوء، لما يتكلمون بهدوء، وايد جذبني هالشيء. بس هالشارع رهيب، احس بالكريسماس واجواء شي بالليل وشتاء خيال. يا جماعة والله أنا أحس روسيا ستايل ديزنيلاند. احنا حاليا في مجمع قم. شنو الفكرة؟ انه مسوين حمام قديم، وهو حمام قديم مسوينه متحف، وتدشونه وتجربون انه نفس يعني طريقة الحمام القديمة حيل اللي مبنية، وتدفعون تقريبا 200 سعرهم، وتدشون تشوفون تجربون الحياة القديمة اللكجري يمكن 1920 تقريبا. يعني هذا تكرمون مو حمام وبس، في قصة في تاريخ. يعني لما تدشونه من برا اول شيء هو بفلوس، ثاني شيء هو مسوينه متحف على استخدام ايضا، يعني نفس التايب نفس الاشياء ما تغيرت تستخدمونها، وبنفس الوقت تجون هو مثل تشوفون يعني تاريخ هذا المكان. حسيت وايد غريب متحف حمام وتستخدمونه، وايد غريب وايد جذبني. واحنا داشين بداية المول كان اشوفه اقول حق رفيقتي يلا خلينا نجربه، كان ندش صدق دفعنا 200 حق كل شخص.
الغريب ان المكان فيه مسبح شاور تدشون هني، والستايل ماله كله عريق واشياء قديمة، حتى الميوزك وايد هادية فيحسسكم انتم بحقبة جميلة. كثير من الناس يحبون هذه الحقبة القديمة اللي ممكن تمثل العشرينات والثلاثينات من القرن الماضي، تحسسكم ايش كثر هدوء، ايش كثر روسيا هم عريقة. لما انتم تروحون في اغلب الاماكن راح تحصلون اشياء تشبه هذه الاشياء. كل مكان قديم لا يهدم، يرمم ويكملون عليه، يا يصير متحف، يا يصير مزار، يا يصير مكان مهيأ للاستعمال وايضا مزار. اوكي يا جماعة الخير، هم مو كاتبين بالانجليزي، لكن عمر هذا المبنى 1839 والحمام ما خاب ظني انه هو 1935. كانوا يتكلمون شلون الناس يدشون المجمع واشكالهم انيقة. هو هذه حقبة اللي والله هني لا يعني انا حسيت 18 كان 18 و17 يعني هذه حقبة العشرينات و19 ما شاء الله عجيب. مخلينا اسماء هو ومخلينا تستخدمونه. يا جماعة أنا عمري بحياتي ما حبيت مجمع، بس هذا وايد قديم. من كثر ما هو قديم حتى الاسكليتر من خشب، خيال. هم محافظين على الطبقة الأصلية من المجمع، يعني هذا اللي تحت هذا جزء من الطبقة الأصلية اللي كانت بالسابق، والجزء اللي فوق هو مرمم. وايد احترم الدول اللي تسوي كذي وايد. الكرملين أو الساحة الحمراء تعتبر من أهم الساحات اللي نسميها الريد سكوير في موسكو، اللي تحتوي على الكثير من الحصن والقلاع والقصور اللي موجودة بكل مكان، اللي تتميز باللون الأحمر. وتعرفون أن هذا المبنى اللي وراي بالسابق كان لونه أبيض، ولكن أمر ستالين أنه يسوونه باللون الأحمر. مريم شو ذكرت شي المكان؟ كوريا صح. شنو؟ دانج دونج مال زها حديد، تصميم نار نار عجيب. ايه طلع هذا بردهم تراثي ينباع بكل مكان حتى بالجمعية. فقرتي تكتشف جمعيات دول برا. باخذ هذا يا جماعة شكله يشوق. شفت ناس وايد ياخذونه كندر، انا وايد احب كندر فبروح اجربه. مثل ما متعودين عليه بفلوجات قديمة ان لولو تموت على شيء اسمه فلات وايت، يعني عادي اجي اجرب القهاوي. يا سلام الكوب روحه يا اخي. يا جماعة تعرفون القهوة الصجية؟ دا أقول حق تشتي إن القهوة تبين إنها صجية ولا مو صجية من الشكل الخارجي، والله تبين هاي قهوة صنعة. أوكي يا جماعة الخير، أتمنى عجبتكم الحلقة، ولا تنسون تسوون سبسكرايب ولايك وشير على جميع وسائل التواصل الاجتماعي، وانتظروني في حلقات قادمة. ولكن أبيكم تكتبوا لي اقتراحاتكم تحت، زائد شنو رايكم بحلقة اليوم. واتمنى انه كان يوم خفيف عليكم، مع انه هو مو خفيف، حسيت انه كان وايد زحمه، بس الحمد لله استمتعنا، وان شاء الله ايامنا القادمه تصير وايد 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 احلى. وابيكم تشاركوني في الانستغرام على الصور، يحبكم تكونون قراب وتشوفون الانستغرام ستوري، لان الانستغرام ستوري يا جماعه وايد عفويه. يمكن هني شويه في جزء من الرسميه، بس هناك شويه عفويه، لا يمكن هني عفويه ما ادري. زين، وبس اتمنى عجبتكم موسكو بالليل، وانتظروني في مناطق ثانيه هني في روسيا. وبالنهايه تنسون تسوون سبسكرايب لايك كومنت. احبكم، مع السلامه.